اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. شنو احوالكم؟ مش عاملين؟ اكيد راكم انتم زاده حايسين في هالقضيه والتنظيف والكل. اليوم البنات، بطبيعتي قاعدة نصور لكم، والله العظيم نحب نهبط لكم الفيديو قبل سيدي رمضان، خاطر رمضان مازال له نهارين à peu près، وانا déjà قلت لكم كل شيء بال retard. شدني الوقت فك الدهينه وكما تراو الصاله والكل. donc البنات كيما زاده معناتها بيت الصغار نظفتها، بيتي والكل، هذوما صحيح ما صورتهمش ليكم خاطر ما يكفينيش الوقت كان باش نصوركم، وزيد التصوير يشد برشا وقت، يشد بالنهار وباش النهار، donc ما نجمش الحقيقه. donc لهنا البنات قلت هيا خليني نبدا نريقل الصاله، نركب لها ريدواتها والكل، وكل الكنبيات هذوك نزيد نبدل لهم الغلافات بك الغلافات الجدد اللي شريتهم. الحصيل نهار اليوم فزيت على الصباح بكري، مشيت اول حاجة déjà حضرت فطور بنتي باش تمشي تقرا، وولدي déjà هو déjà مريض grippé، عنده نهارين قاعدة معناتها في الدار. وليت عاد بديت القضية على بكري، قلت خليني نبدا القضية على بكري، في بالي باش نرتاح شويه. والله لا فما راحه، كي تبدا القضية تقول باش ترتاح وما ترتاح الجمله. هنا البنات ركبت الريدوات هذوما، ريدوات معناتها شريتهم في تونس par mesure، معناتها مشيت البلاصة يبيعوا فيها الريدوات، donc هو يخيط لكم par mesure. خديت زوز انا وقت هذاك، ال rideau تكلف لي ب120، حاصيلو زوز تكلفوا ب240 وقتها، برومو زادا، خاطر القماش عالصوا، فهمت كيف، على القمرايه القماش. donc ركبت الريدوات وحطيت القران في التلفزة لهنا وبديت عادة. الحصيلو كي دخلت، الله قسما بالله قلت بسم الله الرحمن الرحيم، حصيلو بديت نقرا في القرآن، منين باش نبدا بالضبط؟ ممكن تعرفوا الواحد مش عارف روحه باش مش يبدا. حصيلو بديت هذا ننظف ال canapé، ننفض على شعره لحاجة، هذيك أول حاجة نعملها، وكان فما des taches في ال canapé ولا اللي هو نزيد نحاها. وبالطبيعة شدت لي، صحيح ما صورت لكمش المرحلة متاع تغليف المخدات، ما في باليش المخدات مش يشدوا لي برشا وقت، بحيث شدوا لي بحال ساعة من زمان وانا نغلف فيهم وقت الغلافات هذوك، وانا الحقيقة خايفة عليهم الغلافات اللي يتقطعوا لي، قعدت نغلف فيهم بشوية بالسياسة. والله تعبت بالكدا بالكدا، surtout انا البنات معناتها راكم تعرفوا مريضة ونستنى déjà في العملية والكل، donc ديما عندي الدوخة، وفعليا حصيل الدواء متاع ال fer متاع الحديد، فهمتوا؟ يعني ديما عندي دوخة وما عندي فقر دم والكل، هذاك علاش. باهي لهنا البنات بديت عاد الرنجي هذوك ما البنات هذوك ما يتغطوا بيهم الصغار في الليل كي نقعدوا يتفرجوا في الصالة، donc جبت لهم ال panier نتاعهم، حطيتهم فيها وطبقتهم وحطيتهم في ميكا باش اللي يستحق باش يمد الحصيلو يتغطى وحس روحه برد والكل، هم يمد هني حاجة معناتها محطوطة في panier هكا، ما نقعدش نحطهم مع ال canapé. وهنا بديت البنات طلع الغلافات، هانو تشوفوا الكوسانات هذيك بديتها هي اول حاجة غلفتهم ومسحت الطاولة، déjà باش نجيب لها البلاره نتاعها déjà الطاوله، خاطر الطاولة هذيك راهي بالبلاره وبلارتها رزينه، واني حطيتها انا في ال coin، donc هكا هو ما عادش عليا وقت، وقلت يلزمني توا نبدا نرنجي الصاله باش نتلهى في الكوجينه، خاطر ماكم تعرفوا الكوجينه زاده قعدت نستنى فك ال rouleau باش يجيني باش نجم نرنجي الفحات والكل. اول حاجة بديت بها هي المسحات، مسحت وكل شيء، الكنبيات هذوك نفضتهم مليح، وكان عندي كما قلت لكم des taches مسحتهم، وهي الحقيقة نظيفة الصالة بحكم انه نحن ما ناكلوش فيها، ان شاء الله هما واحد باش ياخذ قهوة ولا يعمل حاجة، ناكلوا اكثرية في الكوجينة، donc ديما نظيفة هي الصالة ما تستحقش برشا. اما النهار هذايا متعب على خاطرني انا عملت gros ménage كبير، حصيلو حطيتها فوق الوحدة وكنست ال tapis هذيك، بما اني ال tapis هذيك زاده غسلتها، يعني هي تتغسل، غسلتها في الماكينة، كنستها كل شيء وطلعتها للبلكون هكا باش يضربها الهواء شوية. وباش نجيب بطبيعتي باش نمسح الصاله ونمشي نجيب ال tapis الجديدة هذيك اللي خديتها البنات. donc هنا حطيتها في البلكون وحليته البلكون هذاك بالطبيعه، حليته الفوق باش يدخل الهوية. ماكم تعرفوا عندي قطوس في الدار يخرج للبلكون. ومازلت ال balcon déjà البنات ما شريت له ال protection هذيك نتاع البلكون باش ما يتيحش ولا حاجه. مازلت ما ركبتهاش، نستنى في الطقس يسخن شوية باش نجم نركبها. الحاصل البنات، اول حاجة عملتها هي اني كنست الصاله، هذه اول حاجه. وثاني حاجة بديت نمسح في الصاله. هاكم تشوفوا ميشا déjà تجري وعامله جو الحسيل وهي تجري في كل بلاصه. ها انكم تشوفوا فيها، راهي موجودة معايا partout déjà، في الصاله، في الكوجينه، ونمشي هي ديما بحذاي. تلعب، ما ذيك هو القطوس شنو هي؟ يا يلعب يا راقد يا ياكل، هذيك هي، ذوك ثلاثة حاجات يعملهم. حسيلو البنات، هنا مسحتها، هي نظيفة راهي الصالة، ديما نكنس فيها، اما اني قلت خلينا نمسحها على شعر على حاجة. وكما ترول هنا كنا علاش نمسح فيها كما كيكا البنات؟ خاطر لوح، ما يلزمكش تصب الماء وتسيق، هذيا لوح ممنوع باش تصب الماء والكل. نعمل لها مسحه خفيفة وهكا هاو. بديت لهنا كي نرنجي البنات، بديت نزين في الصاله، معناها نزين في الكرسي، كاش واش نزينو، كاش واش نعملو. الحصيلو نخمم. الحصيلو البنات، هو النهار هذايا الحصيلو شطر نهار، مش نهار، هو شطر نهار. الحصيلو تعدالي كله تعب، خاطر التصوير يشد الوقت، صور ورانجي في نفس الوقت. وهذه هي ال tapis البنات اللي شريتها، يعني شريتها على اللون ال clair. هكا هاو فرشتها بعد ما شحت الصالة والكل، فرشت وباش نحط الطاولة بالطبيعة، وباش نحط عليها، باش نهبط الطاولة نحطها ونحط عليها البلارة متاعها. حصيلو والله نزرب امتى نكمل باش نعمل مونتاج البنات ونهبط لكم نتوما الفيديو، خاطر ما عادش وقت باش نهبط لكم الفيديو وتاخذوا فكرة هكا وتعطوني افكار من عندكم بالسلبي ولا بالايجابي. البنات انا راني كيما نقولوا انا راني نقبل منكم النقد، حتى يكون نقد يبدا بناء، معناتها مش وكل النقد لدرجة ان الواحد فيها تسميع كلام ولا حاجة، ما يصيرش. نقبل منكم انا نقد اذا فما حاجة تحبوني نبدلها ولا ما يصيرش، افكار بعضنا ناخذها من بعضنا، هكا انتم تاخذوا افكاري وانا ناخذ من افكاركم. الحصيلو لهنا البنات قعدت نخمم كيفاش باش نعملها، كيفاش باش حصيلو. في كل الاحوال الواحد ديما يزين على كيفه، يعمل حاجات على كيفه. الحصيلو صغاري بعد ما لميتها انا لقيتها الصاله وزدتها الكوسانات هذوك ما معناتها كلي ذووها بالكدا، خاطر بحكم ال canapé كما كنترو فيها هي marron foncé كلي daim، هي cuir، فهمتوا؟ daim cuir. ال qualité نتاع ال canapé qualité معناها البنات. ال canapé الوحدة متكلفت لي ب3,800,000، فهمتوا؟ شوفوا انتوما هما زوز كنابيات، هو الكرسي هذاك وحده متكلف ب400 دينار، كرسي كهو، وال canapé هذيك متكلفة اللي قلت لكم ب3,800,000. ال qualité نتاع ال canapé تفتق. الحصيل هنايا اللي déjà بديت نزين، ومن بعد ما عجبنيش التزيين نتاع الكوسانات، بدلته. حصيل من الاول زينتهم كما كيكا، ومن بعد كي بدلتهم ما عجبنيش. هذاك علاش قلت نبدلهم خير، كي يبدو حسيتهم ما ادري كيف انهم هم مش عاجبيني هما كيكا الحقيقه. كل واحد يزين على كيفه بالطبيعة باللي موجود. انا البنات الحقيقة ما زدت حتى شيء، راني في صالتي هذوك ما اللي تروهم اللي شريتهم لدرنا، ما شريتهم لاخر مره. هذوك ما هم مش متكلفين برشا، راه معناتها رخيص يتسموا. الوحدة الغلافه نتاع مخده ب4500 الغلاف. هذوك ما هما اللي كومونديتهم وزدتهم للصاله. انا déjà البلاره ياسر ياسر رزينه، ما ركبتها كان معناتها البنات بالحق تعبت فيها بالكدا باش ركبتها، تعبتني تعبتني بالضبط. حاسيلو زينت، كل واحد يزين على كيفه. هذاك البوكي نوار شريته ماني قلت لكم commandيت النوار، طلع لي ال qualité نتاعو مش باهيه، donc هذوك ما شريتهم من اكسيون، راني شاده بيهم روحي حتى لين نوب عليا ربي هكا ناخذ شي بوكي احلى هكا. وكملت لهنا البنات، كملت مسحتها. وهذيك الطاولة البنات، الكراسي زاد بطبيعتهم كملت. الحقيقة ما نجمتش نصوركم خاطر باش نصوركم باش يشد لي برشا وقت. لهنا الكراسي c'est bon، كملت وغلفت وريقلت. وان شاء الله سنة سيدي رمضان مسلسل. الحقيقة نحل فطري في الكوجينه، اما سنة باش نحلو فطرنا في الطاولة الكبيرة وفي الصاله، donc هذاك علاش هكا هو. هنا déjà البنات باش نسكر الشباك ونحل ال rideau. محلاها ريحة النظافة، فهمتوا؟ كيبدا الواحد ينظفها ويريقلها وتبدا نيرني. البنات ما بخرتش الصالة، هم شو نقول لكم علاش؟ خاطر بحكم بنتي عندها حساسية وانا كذلك عندي البنات la sinusite، يعني التبخيرة متاع الواحد هذيك تسكر لنا معناتها تكثر الحساسية، تكثر أكثر، فهمتوا؟ قلت تو نهار سيدي رمضان نبخر شوية وكاهو. لهنا البنات كملت الصالة، وتشوفوا ميشا كيفاش زادة. هكا عملتهم، ريتو المخدات كيفاش عملتهم، ال coussinات عملتهم هكاكا. و déjà نوري فيكم في ال partie هذيك مش نمشي زاده البنات، ما صورت لكمش، نمشي نركب هانو، ركبت داك فميكا les tableaux هذوكما، ركبتهم بالشنيور. وهكا نكون وصلنا لنهاية الفيديو البنات. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتدعموني باللايكات نتاعكم، وان شاء الله ربي نقول لكم ان شاء الله ربي يجازيكم خير على خير، وان شاء الله رمضانكم مبروك عليكم وعلى وليداتكم وعلى اهلكم. هكا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله.